صباح الخير، شلونكم عيني؟ اليوم الفيديو من باب الحوش. اليوم 29 شهر 7. اتمنى الكل كل من يشوف هذا الفيديو خلي يزرع برا فد متسلقه، شجرة، اسوي لها هيك قمريه، اسوي stand مال ورد. تعالوا خلي احكي لكم على هذا الفكرة مال stand الورد. ماشي؟ يلا وياي. فكرة هذا ال stand، جبت بوري ابو ال4 انش طول 1.5 متر، سويت له تبانيد، نزلته بالقاع ربع متر، صبه رمل وحصى وسمنت، صار وكانه شيلمانه ثابت بالقاع. وسويت هاي الفريمات، هذا القطر مال ال frame 20 سنتيم، هذا frame 20 يعني مربع. انكسرت السندانه فدويكم. المهم، وهاي السندانه موجودة بالمشاتل، القطر مالتها هنا اقل من 20 بشوية، ومن فوق بها شفه اكثر من 20، 22، موجودة يعني بهواي مشاتل. تقدرون تسوون مدور او هذا المربع. المهم تخلون هاي السنادين هنا من فوق، هاي هيك سويتها، هذا المربع ده تشوفوه خفايم تنكسر. شوفوا عيني، هذا مربع، هذا الضلع ماله 20 سنتيم، يعني هاي راسطه طولها 80 سنتيم، فريتها ولحمناها. طبعا مو انا لحم، اكو حداد لحم لي صديقي. الفكرة وما بيها، سوي هيك stand، ما عندك حديقة سوي هيك stand، سوي لك هيك قمريه، باع الجهنميه، باع الجمال. يعني تموز انتهى وهي مليانة ورد، المفروض هي بالحر يقل التزهير. يا رب ان شاء الله دا تستمتعون، دا تستفادون من هاي المقاطع اللي دا انزلها، وان شاء الله استمر وياكم. بس ارجع واقول لكم سووا مشاركات حتى تعمل فائدة للكل، حتى نشوف بغداد والعراق كلها بهيك جمال، هيك خضار، هيك الوان. ربي يحفظكم. اخوكم ابو مشتاق طالب العزاوي، تحياتي.